خاف اقول للخاله انا احب بنتك واريد اخطبها وما يقبل يعطيني اياها. خالي. اقول ايش تريد؟ خالة، انا احب بنتك واريدها. تريد بنتي؟ ولكن منين انت كاتلك الفقر؟ انا فقر خالي؟ ايه، انت فقر، يلا اطلع برا. سهلة خالة، انا اعلمك. How are you? وش هاي؟ It is money good. ولك هذا من وين فلوس الفقر؟ قصدي الحلو، والله الاحوال تتغير يا ابوي. قولوا ايش قد محتاجين؟ تكاليف ومصاريف الجهال والايجار 500. Okay بوس. ولك ذني، احكي عربي، لا ما يلا. اقول لك خاله، هاي منين لك الفلوس؟ خالة، جبته من برنامج المشي، تلقى الرابط بال bio. خاله، بروح حالك علمنا عليه حتى تعطيك بنتي. خالة، صدق تعطيني بنتك؟ خل نروح ندخل على ال bio وتعال اخطب. خالة، جبت امي وجيت اريد اخطب. شو تريد؟ خالة، جيت اخطب. حصلت خير من الله من الرابط فلوس، اخذ امك وروح، ماكو خطوبه، يلا. كان غير انا علمتكم.